مرحبا لكل أصدقاء ومتابعين قناة تالي فاميلي ستار، نتمنى لكم السعادة بحياتكم وين ما تكونوا. هاد أول vlog على قناتنا بأصواتنا، بتشوفوا بالأخير رح تكون حلوة إن شاء الله، والأهم إنها تعجبكم مشان تحطوا لنا like ونستمر على هيك نمط من الفيديوهات. نهاية الأسبوع عنا ولازم نجيب أغراض للبيت، واشترينا أغراض لأول تحدي إلنا على قناتنا. الأولاد متحمسين وعم يساعدوا أبوهم بالأغراض لحتى نرجع بسرعة ونبلش بالتحدي. إذا أول مرة عم تشوفوا فيديوهاتنا بنتمنى تضغطوا زر الاشتراك، ولا تنسونا ب like حلو وتعليق حلو. ولادي ما بيحكوا باللغة العربية بس بيفهموا، وفي بعض الكلمات عم يحكوها باللغة الألمانية، عم أحاول أعيدها بالعربي مشان تفهموا علينا. حاولنا نجيب الأغراض باللون الأخضر، تابعونا وشوفوا كيف كان التحدي ومين ربح ومين خسر وعلى شو كان التحدي. بدنا نبلش من هذا المكعب، مين يطلع معه رقم قليل هو رح يبلش التحدي. هو رح نسحب هاي المحارم لبين ما يتقطع محل المحرمة، هو بيربح الشيء اللي بيكون بجنبه. معنا لعبة، شيبس، عصير، شيبس، واخر شيء عنا 100 يورو. تحدينا على 100 يورو، مين رح يربح رح تكون له ال 100 يورو. okay هلا انا رح بلش وازت المكعب. okay يلا 4، ألن دورك. يلا زدت المكعب شوي شوي. 1، ألن رح يبلش. auf jeden Fall كل الأحوال. عمر يلا تفضل ألن بلش. يلا أصحاب، برافو برافو برافو. اصحاب اصحاب اصحاب، برافو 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 برافو. noch شوي تاني كمان. شيبس. يلا ده هات استنى. هلا دور مين؟ انت. دوري انا؟ okay يلا حط المحارم. لا بالعكس. يلا يلا يا ماما، هلا دور ماما. ان شاء الله ماما ماما تربح. okay يلا اوه okay هلا دور عمر. استنى عمر خلينا ننظفهم مشان ما يتنتف. يلا بلش. برافو عمر. ما ربح شيء. لا ما ربح شيء، ما ربح شيء، ما بيصير. شوف جنبه كان فاضي. هلا مين دور مين؟ ألان. يلا حطها. يلا ألان. يلا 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 برافو. شوي تانية، شوي شوي، لا تستعجل. Nee. Okay, okay, okay. Ja, schieb noch mal. Hackel, hackel, hackel. my God. Pass auf, pass auf, pass auf يا زو. شوي شوي، معلش، شوي شوي. يلا ألاند. برافو ألاند. عمر شجع ألاند. شوي شوي، يلا ركز. Konzentrieren. ركز. Hä, was ist so in der Mitte? Hä? Ja, Schokolade. Mehr als bei Schokolade. Ja. Jetzt bin ich dran. هلا دوري مو؟ يلا نرجع نبلش من الأول. Mama hat Glück. Ich krieg einfach dran. يلا. Nix. Schade, Mama. Schade, guck. شوي شوي كنت راح اوصل للمية، شوي استعجلت، انا استعجلت. So. كان لازم ما استعجل. Leider. مو هيك؟ يلا هلا دور مين؟ دور عمر. يلا عمر، يلا ماما. استنى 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 استنى، نبلش من الاول. يلا يلا عمر، يوش ما حسن. شوي شوي، لا تستعجل. يلا شوي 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 عمر، شوي شوي. برافو برافو، شوي شوي، ركز. يلا عمر، برافو، لا تستعجل، في 100 قدامك. ها لا تستعجل، شوي شوي. برافو ماما، أحسنت، برافو برافو برافو. يلا نكمل التحدي. يلا برافو ألان، يلا يلا لا تستعجل، شوي شوي. ايوه ركز. مبروك عمر. شوي. يلا. عملتها اصلا ما هيك؟ شوف. يلا معناتها خلصنا التحدي. اول شيء ألان تفرجي شو ربحت؟ 2 شيبس وواحد شوكولا. ألان ربح اكثر شيء من بيناتنا، وعمر ربح الميتيور، وانا ربحت البرايما. مبروك. يلا انبسطوا بهداياكم، ان شاء الله عبال تحدي تاني نلعبه مع العيلة كلها. وانتظرونا بفيديوهات تانية وتحديات جديدة. بنحبكم. Bye bye.